Suivez-vous. Pour la comptabilité générale, qu'est-ce qu'on dit pour la comptabilité générale? Je connais notre compte général. Le bilan. أول حاجة كتريطيو في la comptabilité générale, c'est le bilan. Donc la première partie de la comptabilité générale, c'est le bilan. Qu'est-ce que ça veut dire le bilan? C'est un tableau. Qu'est-ce qu'il enregistre? Est-ce qu'il s'agit de le tableau? Les ressources et les emplois. C'est un tableau avec deux colonnes. Partie gauche, c'est l'actif, c'est-à-dire les emplois. Partie droite, c'est les ressources, c'est-à-dire le passif. Et voilà les classes de l'enregistrement qui enregistrent dans le bilan. Je n'ai pas les classes qui sont le bilan. من واحد حتى لخمسة. اش كنسجلوا في لاكتيف وشنو كنسجلوا في لو باسيف. Donc voilà, le bilan, أول حاجة قلنا c'est un tableau. Donc voilà, c'est un tableau en deux colonnes. Qu'est-ce que ça veut dire les colonnes? Donc on a juste ديال الأعمدة. Voilà. En général, on a deux parties. La partie gauche, c'est l'actif. Il s'appelle actif. L'actif, c'est-à-dire les emplois. Qu'est-ce que ça veut dire les emplois? Je peux vous donner un exemple pour un emploi. Les immobilisations. Les immobilisations. Le bureau, le PC, le local, les marchandises. Donc, les donc voilà, là, qu'est-ce qu'il fait la trésorerie, la banque. Les immobilisations. On a la partie droite qui est le passif. Le passif, c'est-à-dire les ressources. Ces ressources, le master. Voilà, on a un exemple, on a les immobilisations. Qu'est-ce que ça veut dire? Il y a une mobilisation, il y a une شي حاجه اللي ما كتتحركش. واش البيرو كيتحرك؟ شي حاجه اللي كيسيركول؟ لا. فوالا شي حاجه اللي هي ستابل ستاتيك ثابته. Comme dit par exemple les marchandises, mais c'est très proche, pour les marchandises, elle appartient donc classe 3, qui est relative circuit, tout ce qui est équipement de l'entreprise, le terrain, pour le local, pour les immobilisations, comme on dit, pour les immeubles en général, il y a les immeubles, donc il y a stable, ثابته. Exemple, مثلا le terrain. عندنا le fonds commercial, عندنا je ne sais pas quoi matériel informatique, PC donc اللي كنخدموا به واحد 5 سنين ولا 6 سنين, et ainsi de suite. هادو les immobilisations. Pour le passif, شنو عندنا في الباسيف؟ عندنا tout ce qui عندنا كابيتال نوع منه شكل. عندنا حاجات اخرى ثاني في الباسيف, عندنا لو كابيتال, الريسورس المصدر ديال الاستثمارات. هنا الاستثمارات الاستعمالات, ولكن المصدر ديالهم منين جا عندنا من هنا. دونك جا عندنا من لو باسيف. هذاك لو باسيف هو المصدر ديال اش؟ ديال داكشي الاستعمالات. اذا المصدر منين جا عندنا؟ من راس المال. واش عندنا لو كابيتال؟ اكزومبل لو كابيتال كيتسموا لي فينانسمون بيرمانون مثلا. دونك شناهما لي فينانسمون بيرمانون؟ فينانسمون يعني تمويل دائم. لي فينانسمون هو التمويل. عندنا لو فينانسمون بيرمانون بحال اش؟ عندنا لو كابيتال مثلا. عندنا لي فورنيسور. الفورنيسور نقدروا نمشيو نشريو عندهم سلعه تصبر علينا عام, تصبر علينا مثلا واحد شي حاجه ملي كنقولوا عام كتكون عندنا واحد الماشين غاليه ولا واحد المويا دو ترونسبور غالي, وهذا كنخلصوا على عام ولا كنخلصوا على عامين. جو سي با سا ديبون على شنو كنشريو. ولا كنمشيو نشريو عندهم سلعه كيصبر علينا شهرين ولا 3 شهور كنخلصوهم. يعني حتى هما كيكون عندنا المصدر ديال الانفستيسمون, يعني من عندهم هما كناخذوا كنبقاو نخدموا ومن بعد كنبداو نخلصوهم. كاين عندنا الفورنيسور وكوسي كيكون عندنا اش؟ لي كريدي لي زومبران كاينين هنايا فوق كيتسماو لي زومبران القروض لي بونك. دونك فوالا البنكه كتدخل هنا, ولكن ملي كناخذوا حنا القروض يعني كنمشيو نسلفوا من واحد المؤسسه ماليه واحد القدر ديال الفلوس, وهذيك الفلوس اللي كتسلفوهم بالطبع اش كنديروا بهم؟ كنمشيو نستثمروا بهم. دونك كنسلفوا من عند البنكه هنا كيتسمى اونبران,
كنشدو كنجيو نشريو به التيغا، نشريو به اللوكال، نشريو به التجهيز. اذا شنو قلنا لو باسيف شكون هويا؟ سيتادير لي ريسورس المصدر ديال ديال هذاك الاستثمار، ديال هذيك المقاوله، ديال هذيك الشركه. وبالنسبه للاكتيف هما الاستعمالات، يعني داك الفلوس اللي عندنا هنا كنشدوهم وكنفرقوهم هنا كنشريو بهم. دونك سا ديبون اشنو اللي عندنا، واش تجهيز المقاوله، واش السلعه. مثلا حنايا دخلنا في هذه كلاس 2، هذه كلاس 1، عندنا كلاس 3. شنو هي لاكتيف سيركولون؟ بحال كليون، ما كيكونوش عندنا ديما نفس الزبنات، داكوغ. بحال المارشونديز، مثلا المارشونديز ما كيكونوش عندنا دائما نفس السلعه، يعني سو دو سويت. كنجيو عاوتاني عندنا واحد كلاس سي اللي كيتسمى هنايا شنو سميتو لا تريزوروري اكتيف. شنو هي لا تريزوروري اكتيف؟ هي بالنسبه للخزينه الفلوس ديالنا فين كيداروا. عندنا جوج البلايص، يا كنحطوهم في لاكيس يا كنحطوهم في البنكه. ملي كنحطوهم في لاكيس كيتسموا اون اسبيس، وملي كنحطوهم في البنكه اشنو كيتسموا دونك بار شيك بونكير. كيكون عندنا ان كونط بونكير. هنايا قلنا هذا فينونسمون بيرمان، وعندنا كلاس 1، وعندنا الفورنيسور كلاس 4، وعاوتاني هنا aussi عندنا كلاس 5 ملي كيكون عندنا لا بونك 55. شنو هي 55؟ ملي البنكه هي كتسالنا. مثلا حنا ديجا كتحنا عندنا كونط بونكير وتخلينا واحد ليسه ولا واحد الشيك، يعيطوا لنا الناس البنك يقولوا شوف البنكه ديالكم راه ما فيهاش فلوس، عندك واحد الشيك فيها 2500 درهم. نقول لي عافاك غير خلصوا لينا، راه حتى غيدخلوا لي الفلوس. اذا فاش كتخلصوا لي غير في النهار راه كنخلص عليه انا واحد الزياده. هذيك الساعه في البنكه كتسلف لي فلوس مثلا نهار. هذيك الساعه كنقولوا حنايا الكونط ديالنا راه كريديتور، الكونط ديالنا ديال البنكه راه ما فيهش الفلوس. ولكن منين كنحطوه هنايا في 51 داك الساعه كنقولوا البنكه ديالنا راه فيها الفلوس. ملي البنكه كنحطوها هنا البنكه ديالنا كتكون اليمونتي، داكوغ، كيكون عندنا فيها الفلوس. باغ كونطخ هنا البنكه ديالنا هي كتسالنا، ماشي حنا اللي كنسالوها. وفوالا بيان سور نوبليي با دو بروندر في الاخر شناهي كيكون عندنا، خاص يكون عندنا التوتال ديال اش ديال لاكتيف، خاصو يساوي لينا اش توتال ديال لو باسيف. هذه شي حاجه اللي ضروريه باش كنلقاو. ملي كناخذوا حنا العلاقه ديال التوتال اكتيف خاصو يساوي التوتال باسيف. علاش؟ بور تروفي لو ريزولتا. باش نلقاو شنو هي الريزولتا، باش نشوفوا في الاخر واش حنا رابحين ولا خاسرين. باش نشوفوا في الاخر واش حنا رابحين ولا خاسرين. كنا خاسرين كيكون عندنا التوتال ديال الباسيف كبر من التوتال ديال لاكتيف، يعني داكشي اللي عندنا راس مال خسرنا حنا كثار منه. في هذه الحاله كنقولوا حنايا راه حنا اشنو درنا اون بيرت. كنقولوا في هذه الحاله الا كان عندنا التوتال ديال الاكتيف كبر من التوتال ديال الباسيف، في هذه الحاله كنكونوا رابحين. شنو هي كتسمى عندنا بينيفيس؟ شنو هي بينيفيس؟ هي ربح. وملي كيكون عندنا التوتال ديال الاكتيف اصغر من التوتال ديال الباسيف، في هذه الحاله كتكون عندنا بيرت. شنو هي بيرت؟ هي عندنا خساره. صافاش. دونك بالنسبه لينا هذا هو بحال نقولوا حنا واحد لا بريزونطاسيون جينيرال او بيان ان ريزومي دو بيلون. غير بالنسبه للبيلون باش كناخذوا حنا هذوك لي كونط كنكون دايرين بحال هكا 20/5. هذوك لي كونط اللي كيكونوا لي كونط ديال الاكتيف ولا لي كونط ديال لو باسيف. هنا كيكون عندنا كلاس 1 اللي كتسمى الفينونسمون بيرمان. هنا كلاس 2 كتسمى ايموبيليزاسيون. هنا كلاس 3 كتسمى اكتيف سيركولون. وهنا كلاس 4 كتسمى باسيف سيركولون. وهنا كلاس 5 لا تريزوروري. وهنا كلاس 5 aussi اللي كتسمى 51. وهنا 55 هنا لا تريزوروري باسيف. وهنا لا تريزوروري اكتيف. دونك هادو لي كونط ديال لو باسيف 1 4 55. لا ريبريك هاد 55 كتسمى ريبريك. كيكون عندنا رقم 1 كيكون عندنا رقم 1 كيتسمى كلاس. وملي كيكون عندنا جوج ارقام كيتسمى ريبريك. داكشي اللي قرينا في البلون كونطابل، داكوغ. هذا غير ريفيزيون. وهذا بالنسبه للاكتيف كيكون عندنا فيه كلاس 2 كلاس 3 ولا ريبريك شنو هي 51. صافاش. دونك كومبيان دو تيب دو بيلون اون في لو تريتمون. دونك دابخي شنو هما الانواع ديال لي بيلون اللي كنا قلنا حنا خدمنا عليهم اللي هما بيلون اش سمعتش فان داني ولا فان
Le bilan de fin d'année, c'est le 31/12. Donc, chaque fin d'année, on fait un bilan pour l'entreprise qui est le 1A. C'est le 31/12. هذا كيسجل لنا les opérations annuelles العمليات ديال المقاولة السنوية من 1/1 حتى شنو هي ان 2020 2021 2019 ان كنسميوها ان باستفعال حتى ل 31/12 ان يعني كيكون فيه 12 موا كتكون فيه هذا كيتسمى بيلون فان ديكزارسيس. كيسكو سا فيدير فان ديكزارسيس يعني لا فان ديال العام. او بيان لو دوزيام تيب دو بيلون وكيكون عندنا لو بيلون ديال لوفيرتور. اول مره حنا فكرنا نصايبوا مقاوله ولا شركه غنجيو ضروري خاصنا نديروا لو بيلون دوفيرتور. كنشدوا داك راس المال ديالنا وكنقسموه علاش على لاكتيف. دونك راس المال زائد داك السلعه اللي كناخذوا من الفورنيسور زائد كنشدوا وكنقسموه على فوالا لاكتيف. هذا هو اللي كيتسمى لو بيلون دوفيرتور. باغ كونطخ لو بيلون ديال لا فان داني كيكونوا فيه بزاف ديال العمليات تجاريه. او بيان voilà كيكون عندنا لو ديرني تيب ديال لو بيلون سي بور لا ديسوليسيون ديال لونتربريز. شنو هي لا ديسوليسيون؟ هو ديك الشركه صافي بغينا نوقفوها سالينا كتسالي عليك ديك الشركه صافي غتحل غتمشي ما تبقاش خدامه. حنا كنديروا حنا لا ديسوليسيون كيتسمى بيلون هنا ديال حل الشركه دي سوليسيون ديال اش ديال لا سوسيتي ديال لا سوسيتي ولا ديال لونتربريز. لا ديسوليسيون هو الحل ماشي الحل سوليسيون. حنا دي بلاكسون دي سوليسيون ديال لونتربريز يعني لونتربريز كانت خدامه مثلا واحد 20 و 5 سنين صافي حنا ما ربحناش فيها هذا خاصنا نسدوها. يعني اللي خاصنا نسدوها الكلمه ديالها بالنسبه لا جيستيون ولا ليكونومي كتسمى لا ديسوليسيون. يعني ديك الشركه صافي نوقفوها بالعربيه كتسمى حل المقاوله. كنحلوا هذيك المقاوله صافي كتفكك وما كتبقاش خدامه. صافاش. وبيان سور هنا ملي كنقولوا حنا لو بيلون فاش كنقولوا كلاس 1 كلاس 1 راه عندنا فيه لي فينانسمون بيرمانون هذا غير رقم واحد. بيان سور كنشوفوا لا ريبريك 11 لا بوست 111 وعندنا لو كونت 1111. عاوتاني بالنسبه لكلاس 2 بيان سور سويت باش كنفرعوهم. هادشي هذا غير كوم ريفيزيون. Vous avez terminé l'exercice?